بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم ما اصبح بی من نعمت او بأحد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر اللہم اجعلنا سامعین مطیعین واولیاء مخلصین ورفقاء مصاحبین اللہم ابلغہ منا السلام واردد علینا منہ السلام اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال اللہم انی اسألک صحة فی ایمان وایمانا فی حسن خلق ونجاوة يتبعها فلاح ورحمة منك وعافية ومغفرة منك ورضوانا اللهم إني أعوذ بوجهك الكريم وبكلماتك التامة من شر ما أنت آخذ بناصيته اللهم أنت تكشف المغرم والمأسم اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحانك وبحمدك اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر لا الہ الا انت۔ اس دعا کو بھی 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من موت الفجاعۃ ومن لدغۃ الحیۃ ومن السبع ومن الغرق ومن الحرق ومن أن أخر على شيء ومن القتل عند فرار الزحف اللهم إني أشهدك بما شهدت به على نفسك وشهدت به ملائكتك وأنبياؤك وأولو العلم ومن لم يشهد بما شهدت به فاكتب شهادتي مكان شهادته أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك فكاك رقبتي من النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار قل اللهم مالك الملك تعطي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين
اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ومحمد أعوذ بك من النار. اللهم إني أعوذ بك من أن أزل أو أزل أو أزل أو أزل أو أزلم أو أزلم أو أجهل أو يجهل علي. صدق الله العظيم.